السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي أصدقائي، اليوم سأقدم لكم لعبة رائعة، وهي لعبة الرمي بالحجارة، أو ما تسمى بأنغاري لور، الطيور الغاضبة. بسم الله، على بركة الله، نرى اللعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا، هنا أنا قد لعبت فيها. كما ترون اللعبة عبارة عن طيور، عليك أن ترمي بها بواسطة هذا المقلاع لكي تسقط تلك القرود. وكما ترون اللعبة رائعة وجميلة وموجودة على سوق بلاي. وهذا كل ما يوجد في هذه الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.